السلام عليكم الاخوات، نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. اليوم فيديو جديد ان شاء الله، وجولتنا غادي تكون في اسواق السلام. غنتعرفوا على اهم العروض والتخفيضات اللي دايرين. نبداو هنا على بركة الله. جايبين هاد الملايات صراحة زوينين، غلاض مهبرين، عندهم deux faces، فيهم الالوان، دايرين 459 درهم، يعني 460 درهم، ولكن صراحة زوينين يستاهلوا. كاينين هاد الملايات الاخرين اللي تيجيو هكا بحال matelassé، دايرين 360 درهم، فيهم حتى هما الالوان، وراه deux places. كانوا دايرين اكثر، كانوا دايرين 430 درهم، دابا دايرين ليهم 359 درهم اولا 360 درهم. فيهم اللوينات، فيهم الكحال، الابيض، فيهم البيج، فيهم هذاك واحد اللون ترابي. ما تنساوش like البنات، وبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، خليو واحد التعليق محفز، جزاكم الله خير. نكملوا الفيديو على بركة الله. كما قلت لكم هنا راه كاينين الالوان كما كتشوفوا، يعني عندك فاش تختاري. جايبين هاد الغطاوات الاخرين دايرين حتى هما بحال ال couette، دايرين 440 درهم، عندهم double face، وراه غلاض كما كيبان لكم هكا في l'emballage، يعني راه هما مهبرين وسخانين، يعني ديال هاد الوقت. 440 درهم. فيهم الالوان تا هما، فيهم اللوينات، فيهم الخضار، فيهم ال rose، فيهم هاد اللوين هذا بحال ال gris، كيكون gris شوية foncé، فيهم هاد الخضيضر هذا، يعني كاين فاش تختاري. وتا هما double face، تقدري تلمطي بهم الملايه كما تقدري تغطي بهم وتلمطي في نفس الوقت. جايبين هاد الطابيات اللي على شكل هيدوره، دايرين 230 درهم، غير الابيض، فيهم غير الابيض، راه كان الثمن ديالهم اكثر ودابا ناقصين منهم. دايرين التخفيض بزاف ديال المنتوجات. كاينين هاد les coussins اولا مخيدات هكا صغار، دايرين ليهم 95 درهم. كاينين اشكال والوان في هاد المخيدات، يعني راه كاين واحد الصف كبير كما كتشوفوا، لوينات، التواب مختلفين، تشكيلات، زويوقات، يعني كاين واحد الكمية اللي كبيرة، وعندك فاش تختاري وفاش يعني انت فاش ارتاحت العين ديالك. جايبين هاد les chauffages، صراحة هما جايبين اشكال بزاف. كاين هاد النوع داير 330 درهم، راه ناقصين منهم، في الاول د البرد كانوا دايرين اكثر. جايبين هاد الشكل الاخر، هذا شوية غالي، داير 799 درهم. les informations داكشي كلشي راه تيكون مكتوب فيهم، يعني شحال من واط وشحال. جايبين هادو صغيورين صراحة زوينين، هادو 189 درهم. كاين هاد الشكل الاخر 200 درهم ولا 199 درهم. ندوزو هنا نشوفوا المعينات. كاينين هاد الزليفات دايرين ليهم 12 درهم، نفس الزواقه ديالهم كاينه في هاد الكيسان ب 13 درهم، زويوقه بلديه. وكيمشيو معاهم حتى هاد الطبيصلات، هاد الكبير داير 21 درهم. عندهم هاد الزويوقات هكا بالازرق والصفر، وهذا اللي صغر منه داير 21 درهم. هاد الاخرين دايرين 10 ديال الدراهم، نفس الزواقه. وكاينين هادو اللي طوالين هكا حتى هما زوينين صراحة، كيمشيو هكا مع بعضهم، هادو مع الزليفات. وهذا كنعرفوا رمضان جاي على الابواب. هادو دايرين 30 درهم، هادو اللي بالطول. كاين هاد الطبيصلات هادو اللي تيجيو عندهم لي ديديات هكا في ال doré، دايرين 34 درهم، الزجاج ديالهم زوين. وهنا نشوفوا هاد المقالي، دايرين التخفيض حتى في المقالي والكاسرونات، غنتعرفوا كلشي في الفيديو، خليكم حتى الاخر. هاد المقله الكبيرة دايرين 100 درهم، والصغارين ديالهم دايرين ليهم 40 درهم. qualité راها مزيانه. هاد الكويسات 6 دايرين ليهم 60 درهم، هادو اللي تيجيو هكا بالرجيله. simple، ما فيهم حتى شي زواقه، والزجاج ديالهم نقي، 6 ب60 درهم. نرجعوا هنا للطباصل ونشوفوا هاد الشكيل هذا، صراحة لي زوين، انا يعجبني. هاد الصغار دايرين 24 درهم والكبار ديالهم دايرين 33 درهم. وكاين تقدري تمشي هذاك الطبسيل الاول مع هذا، تقدري، حيت كاين اللي كله هكا فيه الزواقه وكاين اللي هكا الوسط ابيض. كما كتشوفوا هاد الكبار 33 درهم والصغار 24 درهم. شكيل زوين صراحة وانيق. كاينين هاد ال rose وهاد هادو لي في ال doré دايرين 79 درهم، راهما كبارين. وجايبين حتى هاد الطبيصلات هادو اللي تيجيو هكا على شكل فراقه، مفرقه على ثلاثة، يعني ثلاثة في واحد، دايرين 59 درهم. فيهم تا هما بزاف د الشكيلات. كاين هاد الطبيصلات هادو اللي مربعين، تيجيو على هاد الشكل هذا، دايرين 18 درهم، فيهم غير هذاك اللون صافي. وكاين هاد الشكل الاخر اللي تيجيو ovale وهكا مزوقين هكا بال marron والبيض، هادو دايرين 38 درهم. حتى هما راه كبار ماشي صغيورين. كاين هاد الفراقات دايرين 79 درهم، كاينين في الابيض وفي الكحل. هاد البلاطوات صراحة زوينين ومتعددي الاستعمالات، نقدروا نسيرفيو فيهم الماكلة هكا كاطو اولا كرواسه اولا اللي كان، نقدروا نحطوا فيهم قريعه الماء وكاس، دايرين 29 درهم. كاين هاد الزواقه الاخرى في الطبيصلات، هاد الصغار دايرين 24 درهم، وهاد الشكل الاخر داير 39 درهم الكبار ديالهم، والصغار ديالهم دايرين 26 درهم. هاد الزويقه اللي كتمشي بالكحل والصفر. كاين هاد الطبيصلات الزجاج دايرين 7 ديال الدراهم. هاد الشكل الاخر داير 24 درهم، والكبار ديالهم دايرين 35 درهم. صراحة كنحاول نصور لكم غير الحوايج اللي هكا دايرين فيهم تخفيض. كاين هاد les moules ديال الزاج جوج ب119 درهم، كيجي واحد داير وواحد مستطيل مشنفين هكا من الجناب. هنا نشوفوا هاد الكيسان 1289، كما كيبان لكم الزواقه ديالهم صراحة زوينين، كاينين في ال doré وكاينين حتى في ال argenté، شكيلهم زوين. كاينين هاد الطبيصلات حتى هما دايرين فيهم التخفيض 13 درهم، تيجيو غارقين شي شوية. كاين هذا عنده هاد الزواقه هكا، يعني جوج زواقات. وكاين هاد الشكل الاخر هذا صغيورين ديال الشلاضه، هادو دايرين 7 دراهم. نرجعوا للكيسان ونشوفوا هاد الشكل الاخر، هادو 12 ب114 درهم، صراحة زوينين، تيجيو في الالوان وفيهم ديك الزواقه بال doré. هنا هاد السوبيرات صراحة 3 دايرين لهم 19 درهم، راه تا هما ناقصين منهم الثمن. وكاين هاد الشكل الاخر 5 ب49 درهم، كلهم كاينين غير في ال rose، الغلاقه ديالهم rose، اما البواطه راه transparent. 5 ديال السوبيرات ب49 درهم، ثمن زوين صراحة. كاين هاد الشكل الاخر دايرين 8 ديال الدراهم. بالنسبة هكا للثلاجه وداك الشيء راه تنحتاجو بزاف السوبيرات، هادو ب8 دراهم، وهادو اللي كبارين شي شوية دايرين 15 درهم، تيجيو بالغطايات ديالهم. كاسرونات جايبين هاد الشكيل هذا اللي ناقصين منه الثمن، كاينه الكبيرة والصغيرة ديالها، الصغيرة دايرة 100 درهم اولا 99 درهم. كاين فيهم غير هاد اللون، كان فيهم حتى داك الابيض ولكن ما بقاش باج، ما بقاش فيه بزاف ديال les articles، بقى غير هذاك الاحمر. هنا بريردات هاد الشكيل داير 109 دراهم، وهاد الشكل الاخر داير 140 درهم. كيجيو هكا فيهم شي نقيشات من القاع كما كيبان لكم. كاينه هاد الطنجره من لاماكوم ديال الكرانيت، صراحة ثقيلة وزوينه بالغطايه ديالها، دايرة 300 درهم، راه كتهز 4 يترو و 700 ml. وكنعرفوا ديما اسواق السلام تيجيب هكا منظمات. كاين هذا المنظم هذا اللي بالغطايه ديالو 22 درهم، وكاين هذا الاخر اللي ما عندوش الغطايه ولكن مفرق من الوسط داير 29 درهم. كاين هذا الشكل الاخر داير 19 درهم، تيجي هكا بالطول. كاين هاد les rangements بالنسبة للوليدات الصغار، هادوك الصفرين دايرين 49، هاد الموف دايرين 34 درهم. هادي شبيكه د الماعن 44 درهم، فيها غير ال gris صافي. نشوفوا هنايا ونتعرفوا على الثمن ديال هاد السبرديلات ديال الوليدات، وكاين بزاف ديال الاحذية اللي ناقصين منهم الثمن. بحال هاد الشكل دايرين ليه 169 درهم، تتجي في الكحل بحال هكا كما كتشوفوا، القاع ديالها راه ابيض، صراحة زوينة بالنسبة للوليدات. وكاين هاد الشكل الاخر اللي كيجي هكا ب scratch داير 189 درهم. هذا classe او sport، يعني كيتلبسوا مع الكيطمات، يتلبسوا حتى مع سراول ديال الجين، صراحة زوينين الشكل ديالهم. كاين هاد الشكل الاخر داير 239 درهم، فيهم جوج ديال اللوينات، كاين هاد ال camel وكاين فيهم حتى ال bleu marine. ال bleu marine ديالهم كيجيو بالسيوره وعندهم سنيسله في الجنب، اما كتحلي السنسله وكتلبسي لولدك اولا كتحلي السيوره، راه صراحة زوينين تشكيلهم زوين. كاين هاد النوع الاخر داير 169 درهم كما كيبان لكم، صراحة زوينين بالنسبة للوليدات. نشوفوا هنا الاحذية ديال النساء، كاينين هاد الصبيبطات دايرين فيهم تخفيض 179 درهم، صنيدلات او لا. كاين هاد الصابو صراحة اللي صحيح وزوين، ماركة مزيانه، 189 درهم. هادو les mini bottes دايرين 189 درهم، راه la qualité ديالهم زوينة صراحة، يعني ماشي شي حاجة اللي سواقيه، وناقصين منهم، ناقصين في الثمن ديالهم. كاين هاد الاخرين تا هما ديال البنيات، هادو دايرين 210 ديال الدراهم، فيهم جوج لوان، كاين هاد الكحل والباج 210 دراهم. ندوزو نشوفو هنايا الحويجات اللي ناقصين منهم الثمن. كاين هاد التريكويات هادو 179 درهم، هذه قويمجه ديال الجين ب 309 دراهم، صراحة جاني الثمن ديالها شوية طالع وماشي ديال البرد، يعني demi-saison. كاينين هاد القويمجات اولا كسيوات بالنسبة للبنيات الصغار دايرين 129 درهم، راه ديال القطيفه، فيهم هاد le noir وفيهم ال camel، تيجيو هكا بالفريفرات، 129 درهم. جايبين هاد القبيات بالنسبة للبنيات 69 درهم، فيهم اللوينات، فيهم le rose، فيهم الابيض، ال bleu ciel، فيهم des motifs هكا بالنسبة للبنات. هادو بيجامات سخانين صراحة زوينين هاد البيجامات، تا هما فيهم اللوان، دايرين ليهم 100 درهم. كاين الكحل، ال bleu marine وال marron، هادو هما اللوان اللي فيهم. كاين هاد الشكل الاخر تا هو راه سخون، داير 90 درهم، كيجي السروال ديالو هكا بالبيض وفيه هكا نقيطات بالالوان. الجاكيطات هادو بالنسبة للبنيات دايرين ليهم 350 درهم، غلاضين صراحة راه سخان، مبطنين من الداخل. هادو تقيشرات 3 ب 30 درهم، تا هما دايرين فيهم ال solde، كتختاري اللون اللي بغيتي. كاينين اللي simple وكاينين اللي هكا كتكون فيهم شي motif. هذه بيجاما صراحة ماشي سخونة ديال demi-saison، ولكن زوينة بزاف، دايرة 150 درهم. الثوب ديالها بحال المبره. وهاد الشكل الاخر تيكون سخون شي شويه، داير 189 درهم. هادشي كله راه داخل في ال solde. السروال ديالها في اللون ديال الفوقاني، يعني في نفس اللون، 189 درهم. كاينه هاد البيضة دايرة 150 درهم، حتى هي راه سخونة. هنا تيديروا ال solde بالنسبة مثلا ال article اللي ما كيبقاوش فيه les tailles اولا ما كيبقاوش اللوان، يعني كيجي الواحد كيبغي مثلا واحد اللون معين، كيبقاو كيتعزلوا اللوان كما تنقولوا، صافي تيديروا لهم ال solde باش يدخلوا سلعه جديدة. كاين هاد ال peignoir ات دايرين لهم 140 درهم، خفاف وزوينين صراحة. هاد الشوميز ماشي وقتها صراحة، ولكن هما مدخلينها في ال solde، دايرين لها 169 درهم، كانت كدير 189 درهم. هادو قبيات بالنسبة للبنيات دايرين 110 دراهم، حتى هما فيهم الالوان. وهاد les sweats هادو الوليدات ب59 درهم، تيجيو هكايا في الكحل، وفيهم حتى لوينات وحدين اخرين ال bleu ciel كما كنشوفوا. هادو دايرين 68، حيت هادو عندهم القب، 68 درهم. هادشي اللي كان في الفيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.